العربي ودقيه كيغير على مرته وحلف ما يديها على الطبيب وما عمرو داها على الطبيب. هذاك النهار وهي تمرض، المهم خلاها في الدار مشى يشري على الطبيب. دق على الطبيب، حل الدفا، دخل يجري عنده، قال لي اعتقني يا دكتور، اعتقني يا سي طبيب، الله يرحم لك الوالدين، راه المرأة دي راه كتموت. قال لي دخلها، قال لي راني ما جتاش. ايوا قال لي لا راني جبت la carte nationale ديالها. الطبيب بدا يطلع ويهبط فيه، دار الصناطه، قال لي راه ديك la carte nationale، عطاها لي، حط هذيك الصناطه على la carte nationale. قال لي لا الحمد لله ما مريضاش بزاف، غنخرج لك عا شي فوينيدات، عندها شي التهاب، غنخرج لك l'antibiotique غتشربو وغادا تولي بخير. واني لا ما ولاتش بخير هاد المره جيب لي ال passeport ديالها. واحد خونا تزوج بواحد السيده، ضرب معاها 5 سنين ما ولدتش. نا تزوج بواحد البنت باقا صغيره، ضرب معاها حتى هي عام، ولاو عندو المشاكل في الدار وال scandale parasite، الكبيرات نقول الصغيرات نقول. قال اش غندير؟ هادو غيساطيوني، ها راه ندير لهم واحد القالب ونتهنى من وحده فيهم. عطى الاولى 40,000 والثانيه 40,000 ومشى غبر واحد السيمانه، سافر بعد، جا لقى هذيك الكبيره وخسر 4000 وبقى عندها 36,000، هذيك الصغيره وخسرت 40,000 وتسلفت 40,000 اخرى. هو يطلق الكبيره، قال لهم حق الكبيره كتعرف كيفاش ديفاني راسها، هاد الصغيره مسكينه اللي ما عندهاش العقل الا خطيتها يضربها الخلا. الطبيب في السبيطار ديال المساطين، ايوا خدم دوك المساطين، خدم لهم واحد الكاسيطه ديال الشطيح، وهذوك المساطين كلهم ناضوا يشطحوا الا واحد بقى عبارك، هاو يدور في عينيه ويشوف الطبيب. هو يقول هذا وقيل رجع ليه العقل ديالو، صافي هذا ولا بخير وعلى خير، هذا اليوم غادي نخرجوه. هو يجي عنده قال لي علاش كلشي كيشطح وكلشي كيغني وكلشي مدردك الا انت بوحدك بارك، مالك عبارك؟ قال لي لا رانا هو العروسه. All that is.